تيشكل الشخير محنة ليك والأهل ديالك اللي خلاهم تيخشاو وقت النوم اللي بالمسبق عارفين هيكون مزعج والفياق من بعد متعب. بركة ما تجنب النوم أمام المحيطين بك، حيت جبنا لك الحل اللي غيهنيك. أونتي سونورين هو الجهاز اللي يساعد العديد من الأشخاص على تحقيق نوم عميق ومريح، بحيث تيوسع القنوات التنفسية وتسمح بمرور الهواء النقي للرئتين وتيهنيك من هذا المشكل المزعج. وبهذه الطريقة هتفيق منتعش وسعيد. وكيف ما تنعرفوا، نوم أفضل يساوي صحة أفضل ويوم مليء بالحيوية. الجهاز سهل الوضع ويناسب الرجال والنساء ولا يسبب أي أضرار جانبية. للحصول على المنتج اتصل على مصلحة الزبناء على 0644 16 11 47 أو عبر الواتساب على 0644 16 11 47 أو عبر الموقع الإلكتروني hmizaexpress.com.